بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جل وعلا ذو الأسماء الحسنى والصفات العلى، والصلاة والسلام على نبي الهدى وعلى آله وصحبه ومن اهتدى. ثم أما بعد، أحبابنا الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم دائما نطرح في طرح نتكلم فيه في موضوع نحاول أن نبحث عن فائدة تكون لنا زادا ونحن سائرون في الطريق إلى الله عز وجل. النهارده هتكلم مع حضراتكم على حديث من الأحاديث الجميلة الرقراقة الطيبة، الحديث اللي لما تسمعها كده تهز قلبك وتحسسك إن لازم حضرتك تبتدي دايما تفكر في الآخرة زي ما بتفكر في الدنيا بالظبط. احنا دلوقتي عدى علينا فترة في الكورونا والناس ابتدت تألف الموضوع وابتدت تتعود على على ان في ازمه وكده، لكن مش نفس يعني ما تلاحظش ان الناس عندها نفس التاثر اللي كان موجود ونفس كده. فانا النهارده بحاول ابعت صيحه للتحذير، صيحة للتنبيه لأحبابنا في الله وإخواننا في الله. لا تنسوا أننا نعيش في زمان فتن، لا تنسوا أننا نعيش في زمان يأتينا فيه أوبئة وأمراض وأشياء لم نكن نسمع عنها من قبل، فلنرجع إلى الله. تعال شوف النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الجميل اللي يروي لنا البخاري ومسلم وغيرهم، والحديث طبعا من أجل الأحاديث، روي لنا سيدنا أنس بن مالك يقول فيه النبي صلى الله عليه وسلم: لو تعلمون ما أعلم، لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا ولا تلذذتم بالنساء على الفرش، دي زيادة عند الترمذي، ولخرجتم إلى الصعودات تجأرون إلى الله. النبي صلى الله عليه وسلم بيقول لو تعلمون ما أعلم، لو تعلمون ما أعلم من عظمة الله عز وجل، من عظمة معبودكم، من انتقامه ممن يعصيه، من جعله لنار حشوها الحطب وحشوها الناس وحشوها الحجارة. لو تعلمون ما أعلم عن الله عز وجل وأنه قد أعد الجنة للمتقين والنار لغير ذلك. لو تعلمون ما أعلم من العذاب الذي أعد للناس من رب عزيز غفور رحيم لكنه شديد العقاب. لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا، دايما نقول كثرة الضحك تميت القلب، ولبكيتم كثيرا. من ضمن الذين قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنهم 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: رجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا ولا تلذذتم بالنساء على الفرش. لذة الحياة الدنيا تصبح بالنسبة لنا لذة زائلة معروفة. ولا خرجتم إلى الصعودات تجأرون إلى الله، تخرجوا لله عز وجل، تتركوا الدنيا وما فيها وتجأرون وتعودون إلى الله عز وجل. حبيبي في الله، لا تنسى هذا الكلام. النبي صلى الله عليه وسلم يعظ سيدنا أنس بن مالك وهو بيحكي الحديث، يقول: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفس الحديث ده حديثا لم أسمع مثله قط، فما كاد ينتهي رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا ورأيت الصحابة كل يبكي وله خنين. يعني الصحابة بيبكوا بتأثرا بهذا الكلام ولهم صوت بكاء خاشع خانع من كثرة تأثير كلام النبي صلى الله عليه وسلم عليهم. فمتى نتأثر ومتى نحس بهذا الكلام ومتى نحس بهذه التوجيهات النبوية للنبي صلى الله عليه وسلم؟ نعود إلى الله، نرجع إلى الله، نبكي. إن لم تبكوا فتباكوا، كما يقول بعض الناس: إن لم تبكوا فتباكوا. تعال نسمع كده الموعظة الحلوة دي قوي. اسمع كده، يقول العلماء: اطلب قلبك في 3: عند الصلاة، وعند مجالس الذكر، وعند قراءة القرآن. فإن لم تجده فاسأل الله أن يرزقك قلبا، فإنه لا قلب لك، لا قلب لك. عندما قلبك لا يكون حاضرا عند سماع القرآن وعند مجالس الذكر وعند الصلاة، في حاجة غلط لازم تتصلح، في حاجة غلط لازم تتعالج، في حاجة غلط لازم ترجعها لوضعها الطبيعي. عايز أقول حديث تاني هختم بيه كلامي، هو حديث في غاية الجمال، لكن عاوز أختم بيه. النبي صلى الله عليه وسلم، وأنا بوجهه للناس اللي شغلها الدنيا بملذتها وشهواتها، النبي صلى الله عليه وسلم يقول، والحديث عند الترمذي وحسنه الألباني وصححه الألباني في الصحيحة، يقول النبي صلى الله عليه وسلم: كيف أنعم، كيف أنعم وقد أحنى صاحب القرن رقبته والتقم القرن وأصغى سمعه ينتظر أن يؤمر بالنفخ. صاحب القرن إسرافيل منتظر، ماسك القرن بتاعه اللي هينفخ فيه ومستني يسمع بودانه ومنزل رقبته لتحت ومقرب من فوهة البوق اللي هينفخ فيه، ينتظر أن يؤمر بالنفخ. الصحابة قالوا: ماذا نقول عندئذ يا رسول الله؟ قال: قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل، على الله توكلنا، فاللهم أنت حسبنا ونعم الوكيل وعليك توكلنا. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إيه ده؟ لسه ما اشتركتوش؟ جماعة اشتركوا في القناة، اشتركوا وإن شاء الله هتلاقوا كل مفيد وهتلاقوا كل حاجة تعجبكم إن شاء الله. أوعدكم مش هتندموا. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.